السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. يسرنا أن نلتقي بكم في هذه الحلقة المميزة التي نسلط فيها الضوء على مدرسة فراهي الفكرية ومنهجها في التفسير القرآن الكريم. ويشرفنا أن نستضيف اليوم علما بارزا من أعلام الفكر الإسلامي المعاصر، فضيلة الشيخ الدكتور محمد أكرم الندوي حفظه الله تعالى، الباحث في مركز أكسفورد للدراسة الإسلامية وصاحب المؤلفات الرصينة في علوم الحديث واللغة والفكر الإسلامي. ولأن فضيلة الدكتور من العلماء المشهود لهم دوليا وله مكانة مرموقة في الأوساط العلمية والفكرية، فليس من الضرورة أن أطيل في تقديمه، إذ يكفي أن أقول نحن اليوم أمام أحد كبار المحدثين والباحثين الذين أسهموا في خدمة العلم الشرعي والمعرفة الإسلامية في العصر الحديث. الدكتور أكرم الندوي هو مؤلف لعدد من الكتب العلمية والفكرية، ومن أبرز أعماله وأشهرها على الإطلاق بحثه الثوري حول المحدثات من النساء، وهو عمل علمي فريد نال شهرة عالمية واسعة. امتد هذا المشروع البحثي لمدة 15 سنة، وأثمر عن تأليف موسوعة عظيمة في 75 مجلدا، تضم تراجم وخدمات أكثر من 9,000 امرأة عالمة في الحديث الشريف من عصر النبي صلى الله عليه وسلم إلى العصر الحاضر. وقد كتب هذا العمل بأسلوب علمي دقيق، ويعد هذا الإنجاز من أندر وأعظم الأعمال في تاريخ التراث العلمي الإسلامي. فمرحبا بكم جميعا، ومرحبا بفضيلة الدكتور محمد أكرم الندوي حفظه الله تعالى. يا شيخ، أنا أشكرك شكرا جزيلا أنك تعطيني وقتك الثمين. أنا أبدأ بالسؤال الأول. لقد تميزت شبه القارة الهندية بمكانة فريدة في خدمة الإسلام والاشتغال بعلومه، ولا سيما في ميدان تفسير القرآن الكريم وعلومه. وقد نشأت فيها مدارس فكرية متعددة، حتى عدت اللغة الأردية بعد العربية أكثر اللغات خدمة للقرآن وعلومه. أسهمت كل مدرسة بدورها في هذا الميدان المبارك. فهل تتفضلون بإلقاء نظرة تحليلية شاملة على هذا النشاط العلمي العريق، تمهيدا لحديثنا المفصل عن المكتب الفراهي؟ شكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإني أشكرك أولا على إجراء هذه المقابلة العلمية والفكرية مع هذا العبد الضعيف. وفي الحقيقة من اهتماماتي منذ طلب العلم هو الاهتمام والعناية بالقرآن الكريم والدراسات المتعلقة به. وبما أني جار لقرية الإمام العلامة عبد الحميد الفراهي رحمه الله تعالى، ودرست اللغة العربية وكذلك آدابها في مدرسة مولانا آزاد التابعة لمنهج الإمام الفراهي. وقد كان كثير من شيوخي من المتخرجين من مدرسة الإصلاح التي ترأسها وأثراها الإمام الفراهي رحمه الله تعالى، وتخرج منها الأعلام، منهم العلامة المفسر الكبير الشيخ أمين أحسن الإصلاحي رحمه الله تعالى، وزميله الشيخ أخطر أحسن الإصلاحي رحمه الله تعالى. ولا شك أن الهند لها دور بارز في اللغة العربية والعلوم الإسلامية، ولكن الذي أراه أن دور الهند في تقديم العلوم المتعلقة بالقرآن الكريم والتفسير لم يكن دور إنتاج وإبداع فكري كبير. عامة المؤلفات التي
ظهرت في الهند في مجال في مجال التفسير والعلوم القرآنية، عامتها كأنها مستفادة من كنوز اللغة العربية. فمثلا إني رأيت كثيرا من تفاسير القرآن الكريم باللغة الأردية كأنها خلاصة لروح المعاني، وكذلك خلاصة لغيرها من التفاسير. وكذلك في الحقيقة العالم العربي كذلك اهتمامهم بالقرآن الكريم كان اهتماما ضئيلا. يعني منذ أن أصبح العالم الإسلامي أصبحت يعني تمركزه حول الفقه الإسلامي، كانت العناية بالقرآن الكريم عناية يعني لا يمكن نقول إنها عناية يستحقها القرآن الكريم. يعني حسب دراستي لتاريخ التفسير، فإني أرى أن العالم الإسلامي لم ينتج بعد الإمام الكبير شيخ الإسلام الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى علما بارزا. يمكن أن نقول إنه عكف حياته على دراسة القرآن الكريم. آخر من عرفناه هو العلامة الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى، ولا شك أن معرفته للقرآن الكريم معرفة عجيبة جدا، وقد استفاد منها العلماء ولا نزال نستفيد منها، ولا سيما مقدمته في أصول التفسير، مقدمة عجيبة جدا. إنها مقدمة قصيرة ولكنها تحتوي معاني يعني دقيقة وشاملة. وقد قمت أخيرا بترجمة هذه المقدمة إلى اللغة الإنجليزية وتفسيرها، ولم يصدر بعد إن شاء الله، سيصدر يعني حينما يتم الأعمال حول هذه المقدمة. أما في الهند فأكبر من عرفناه عناية بالقرآن الكريم هو الإمام العلامة شيخ الإسلام ولي الله الدهلوي رحمه الله تعالى. يعني في الحقيقة يعني عنايته ويعني كتبه يعني كتبه يظهر منها أن له عناية خاصة بالقرآن الكريم، ولا سيما كتابه هذا الصغير الفوز الكبير الذي ألفه في اللغة الفارسية، ثم ترجم هذا الكتاب للغة العربية، ترجمه عديد من الناس. وهذا الكتاب كان من المقرر تدريسه في ندى العلماء، فأنا درست هذا الكتاب على بعض شيوخي حرفا حرفا. ثم خلفه أبناؤه، الشاب الذي الدهلوي الذي ألف تفسيرا باللغة الفارسية، ثم ابنه الشهر في عدن الدهلوي الذي نقل القرآن الكريم إلى اللغة الأردية، ثم نجله الشاه عبد القادر الدهلوي رحمه الله تعالى. عبد القادر الدهلوي هو الإمام في هذا. يعني المسلمون في الهند يعني يعتمدون على ترجمة عبد القادر الدهلوي في اللغة الأردية. يعني كل من جاء بعده استفاد من هذه الترجمة واستقى منها. وقد قيل لو أن القرآن نزل باللغة الأردية لنزل بلغة الشاه عبد القادر الدهلوي رحمه الله تعالى. لعل في هذا يكون مبالغة، ولكن لا شك أن ترجمته رأس التراجم. وقد رأينا عبد الحميد الفراهي رحمه الله تعالى يعني بذل عناية فائقة بدراسة هذه الترجمة، وفي كتبه ومؤلفات إشارات في أمكنة متعددة إلى هذه الترجمة، استفاد منها وقد انتقدها أيضا. وهذا هو يعني حال العالم المعي المفكر. كان هناك جهود كما ذكرت، ولكن عامة الجهود التفسيرية كأنها نقل للجهود العربية إلى اللغة العربية، حتى جاء الإمام عبد الحميد الفراهي رحمه الله تعالى الذي وقف حياته لخدمة هذا الكتاب الجليل، خدمة لم يعرف لها نظير. وفي بعض النواحي يمكنني أن أقدم الفراهي رحمه الله تعالى على الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى، وإن كان منهجاهما مختلفين قليلا. أما الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى فهو ينظر إلى القرآن الكريم ككلام إلهي،
فيعني الله هو المتكلم والقرآن كلام الله تعالى، فهو يعني يفسر القرآن الكريم يعني من هذه الناحية، إنه كلام إلهي. أما الفراهي رحمه الله تعالى فجل عنايته هو أن القرآن الكريم كتاب، فهذا هو الفرق. الفراهي يدرس القرآن ككتاب، وابن تيمية يدرسه ككلام، وبينهما لا شك المشابهة، هناك اختلاف من أجل هذه النظرة. ثم كل من جاء في الهند من الذين يعني كانت لهم في الحقيقة مناهج واضحة في تفسير القرآن الكريم، كل من جاء بعد الفراهي استفاد منه وتلمذ عليه، مثل حتى شيخه العلامة الشبلي النعماني. كل ما رأيناه من تحقيقات قرآنية في مؤلفات العلامة الشبلي النعماني فهي عامتها مقتبسة من كتابات الفراهي وتحقيقاته، مع أن شبلي شيخه، وشبلي يعترف بهذا. يعني حتى إننا رأينا في سيرة النبي هناك يعني مواضع يسيرة ولكنها مشتقات من تحقيقات الفراهي. مثلا في تفسير سورة الأنفال قد أكد الفراهي أن الرسول صلى الله عليه وسلم حينما خرج من المدينة المنورة لم يخرج لغير قريش، وإنما خرج لجيش أبي جهل الخروج من المدينة، مع أن عامة أصحاب السير يرون أن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج من المدينة المنورة لغير قريش، ولما فاتته العير اتجه إلى بدر. وهذا انتقده الفراهي، وهذا واضح جدا من القرآن الكريم أن خروج النبي صلى الله عليه وسلم كان لجيش أبي جهل، هذا واضح جدا. وأنا في الحقيقة لفت أنظار كثير من علماء العرب وغيرهم، فلما درسوا هذه الآيات في سورة الأنفال اقتنعوا بأن منهج الفراهي ورأيه هو السديد في هذا، فأخذها. وكذا كثير من فشبلي أول من أخذ آراء الفراهي في تفسير القرآن الكريم. ثم رأينا العلامة السيد سليمان الندوي رحمه الله تعالى كذلك استفاد بالفراهي وأثنى عليه ثناء بالغا جدا. وكذلك العلامة أبو الكلام آزاد رحمه الله تعالى كان قد استفاد من الفراهي، وكان في الحقيقة أراد أن يزور الفراهي ويقيم في قريته حتى يستفيد، حتى يقرأ عليه القرآن كله، ولكن حصل هناك بعض المشاكل ولم يتيسر هذا الأمر. لو تيسر لكان بالكلام دور آخر. هنا في الحقيقة نتأسف جدا أن أبو الكلام آزاد الذي كان يمكن أن يكون أكبر خليفة للفراهي ولشبل النعماني انصرف يعني إلى السياسة. لو كان بقي يعني في خدمة العلوم الدينية لكان إماما ولكان رأسا. وكذلك يعني تلميذا الفراهي الشيخ أمين أحسن إصلاحي والأخضر إصلاحي لا شك أنهم استفاد من شيخهما، وهما اللذان نشر علومه. ثم الأستاذ العلامة أبو الأعلى المودودي رحمه الله تعالى وكذلك استفاد، وهذا كذلك واضح جدا من تفسيره. يعني نحن رأينا كل من ألطاف جاء أحمد بعد عزمي. الفراهي. من؟ ألطاف أحمد عزمي أيضا نعرف، أنا لم أقرأ له. له تفسير. ما اسمه؟ ما ذكرته؟ ما اسمه؟ ألطاف الطاف أحمد العالم. أعزمي هو اسمه، يعني في 3 مجلدات. مم. هو لا أيضا من مدرسة فراهي. ألطاف أحمد عزمي. بعد في الحقيقة أنا لم أطلع عليه ولم أعرف تفسيره، فلا يمكن أن التعليق ولا، ولكن أبو العلاء المودودي رحمه الله استفاد. حتى يعني على فراهي هو أول من ورفع عناية الناس إلى أن الآلاء في القرآن الكريم ليس معناه النعم. النعمة لازم معنى الآلاء، الآلاء معناه الشؤون العجيبة. وهذا يعني رأي مقنع جدا. ورأينا عامة الناس ممن لهم نظر هم يتبعون الفراهية في هذا الأمر. وكذلك أن أشياء أخرى إن شاء الله أرد عليها وأكشف عنه في أسئلتكم الآتية إن شاء الله. لكن لابد أن نكرر أنه لم ينشأ في العالم الإسلامي من اعتنى بالقرآن الكريم اعتنى الفراهية
بعد العلامة ابن تيمية رحمه الله تعالى. وكما ذكرت أن الفراهية يفوقه في بعض النواحي، وهذا أنا ما ذكرته في بعض مؤلفاتي. وفي الهند يعني إذا يعني نتأدب ونقول أن الفراهي أعلم الناس بعد الشاه ولي الله الدهري رحمه الله تعالى. وإن كنت يعني أرى في الحقيقة أن الدراسات القرآنية الفراهي يفوقه بمراتب، ولكن لهذا الحديث موضع آخر إن شاء الله تعالى. هو تفسير اسمه ميزان، يعني ميزان القرآن، عفوا. قد يعني يمكن أنا قد نسيت اسم مفسر، هو يعني مات قبل السنوات، يعني في الهند كان من أعظم. أن يكون هذا هو أيضا لا، ك- يعني ذهني لا أنتقل إليه. من هو الأعلم من هذا الذي يفسر القرآن؟ ميزان لا أدري. القرآن، اسمه تفسير ميزان القرآن. ومن هو المؤلف؟ المؤلف من هو؟ مؤلف هو يعني أعظمي، هو الذي أيضا قد كتب كتاب في رد وحدة الوجود في اللغة الأردية، وكتب كتابا في الرد على خطبات إقبال، يعني the reconstruction of religious thought. يعني في الحقيقة يمكن هو يعني نفسه، عفوا. أنا لا لك مصيب. أنا لم أقرأ كثيرا لأهل الهند، فأنا إنما أعرف المشاهير، فلعل هذا المؤلف فاتني أمره. نعم صح. تفضل. ولكن يا شيخنا المكرم، حين ننظر في الهند مثلا، هناك مدارس فكرية كثيرة. مثلا مدرسة أهل القرآن، لهم تفاسير القرآن، وكذلك الأحمدية يعني القاديانية، لاهورية والقاديانية، كليهما يعني كتبوا تفسير القرآن. وذلك نجد تفسير السياسي للقرآن، تفسير العلمي، التفسير العلمي مثلا سيد أحمد خان وبرويز وكذا. أنا يعني قد تفكرت هكذا، يعني حميد الدين نعم. فراهي أيضا من أعظم يعني. أليس كذلك؟ يعني الهند يعني مثلا نحن نجد أهل القرآن في مصر وفي العرب، ولكن ليس عندهم تفسير كامل للقرآن. ولكن المدرسة القرآنية في الهند لهم تفسير مستقل وكامل. أخي الكريم، هذه التفاصيل التي ذكرتموها فيها انحرافات، والانحراف إنما جاء من أجل قلة النظر. لو أنهم عرفوا القرآن كتاب الله تعالى ودرسوه في سياقه، يعني كما أن الفراهي مثلا جاهل بهذه النظرية في الحقيقة عجيبة جدا، نظام القرآن الكريم. لو أن الناس درسوا القرآن الكريم حسب هذا المنهج، وهو المنهج الصحيح لا شك في هذا، لما كان هناك انحراف. فمثلا أنا أعطيكم مثالا. الأحمدية يقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم آه، ليس بخاتم النبيين، وإنما يقولون عنده خاتم، وكل نبي جاء بعده فهو يأتي بختمه، بخاتمه يكون عليه مختوم. لكن وأنهم درسوا القرآن الكريم لم قالوا هذا، لأن الله تعالى يقول في سورة الأحزاب: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. والعرب كانوا يكرهون أن يتزوج الرجل امرأة ابنه الذي تبناه، وكأنه امرأة ابنه، كانوا يكرهون هذا. وقصة طويلة. زيد رضي الله عنه أراد أن يطلق زوجه زينب بنت جحش، وزينب هذه ابنة عمة النبي صلى الله عليه وسلم. فالرسول صلى الله عليه وسلم أراد أن هذا مما يؤذي زينب، ويعني يجرح قلبها. فثم خطر بباله لو أن النبي صلى الله عليه وسلم نفسه تزوج من زينب لعل هذا يزيل همها، ولكنه خشي لو تزوج منها يتهمه العرب، يقولون أن محمد تزوج امرأة ابنه، وهي ليست في الحقيقة يعني امرأة، زيد ليس ابنه. فقال الله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. من رجالكم ولكن رسول فيمكن الله يقول وخاتم. العرب، نعم هو ليس ابنا له وليس محمد أبا له، ولكن يعني هناك نساء كثيرات، لماذا يجب على محمد أن يعني يخالف تقاليدنا؟ فقال تعالى: ولكن رسول الله هو رسول لابد
أن يأتي بالسنة الصحيحة. أما طريقة فهي طريقة مبتدعة، طريقة غير صحيحة، فلا بد أن يصححها. فلعل العرب يقولون نعم، عرفنا أنه الرسول، فالأنبياء الذين يأتون بعده هم يصححون هذا التقليد. هذا نبي كبير جدا، هذا رسول عظيم، والأنبياء الذين يأتون بعده هم يصححون هذا. فقال تعالى وخاتم النبيين، هو خاتم النبيين، لا يأتي بعد واحد، ولا بد هو الذي يصحح هذا المسار، هو الذي يعني يقضي على هذا التقليد. فلو أن الأحمدية درسوا القرآن الكريم على هذا المنهج لما قالوا بما قالوا من هذا الضلال المبين، لا شك فيها. كذلك القرآنيون لو عرفوا مقام النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب الله تعالى لعرفوا أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يأتي كساعي بريد يأتي بالقرآن ويلقي في كل بيت. الرسول صلى الله عليه وسلم معلم للقرآن الكريم وصاحب السنة وصاحب الأسوة. فالعلامة الفراحي رحمه الله تعالى يعني يفسر القرآن الكريم من هذه الناحية، أن القرآن له رسول، والنبي صلى الله عليه وسلم هو الذي جاء ليطبق القرآن، وحياته تطبيق لهذا الكتاب الجليل. فنحن وفراحي رحمه الله تعالى كان يرى أن سبب انحراف الناس هو في الحقيقة تقصير في القرآن. لو أن الناس لم يقصروا في القرآن واستمعوا على القرآن لما كان الخلافات في الأمة إلا قليلة جدا. الخلافات هذه حتى المذهبية والكلامية، الأشعرية والماتريدية والسلفية، ثم المذاهب الفقهية الحنفية والمالكية الشافعية والحنبلية، كثير من اختلافاتهم إنما نشأت من أجل قلة التدبر في كتاب الله العزيز. لو كان هناك تدبر كما كان حقه لما كان هذا الاختلاف الباين هو يعني في مناهج هؤلاء الأئمة والعلماء رحمه الله تعالى. شكرا جزاكم الله خير. يا أستاذ، هنا نذكر مكتب فراهي، ما هو المراد تحديدا؟ هل هو تيار فكري محض أم يعد فرقة مستقلة بذاتها؟ هذا سؤال يعني جيد في الحقيقة، وسؤال ينبغي أن يعني نبذل وقتا في الإجابة عنه. فالفراهي رحمه الله تعالى ليس مؤسسة فرقة ولا مؤسسة طائفة، وإمام عالم كبير من صميم من صميم أهل السنة والجماعة، من صميم يعني أتباع هذا الدين، ولم يأتي بأن ينشئ فكرة جديدة أو عقيدة جديدة. ليس ضروري، إنما أراد أن يرد الناس إلى ما كان عليه أهل القرون المشهود لها بالخير. أراد أن يرد الناس إلى تفسير الصحابة التابعين رضي الله عنهم. هذا إنه رأى أنه منذ أن جاءت الفلسفة اليونانية، ومنذ أن نشأ الاعتزال في الإسلام، ومنذ أن كانت المذاهب الكلامية كالأشعرية والماتريدية، الناس قصروا في الكتاب تقصيرا واضحا جدا. وحتى إن فهمهم لصفات الله تعالى وأسمائه وأفعاله هي كلها متأثرة بهذه الفلسفات المستوردة من غير الإسلام، من اليونان. فالفراهي ينتقد هؤلاء انتقادا واضحا جدا. وفي هذا المجال في الحقيقة أحسن كتاب نراه هو كتاب الفراهي من حجج القرآن، من حجج القرآن. هذا كتاب عظيم جدا، يعني ينبغي أن يدرس هذا الكتاب في المدارس الإسلامية في الهند وباكستان، في عامة البلدان. فالفراهي رحمه الله تعالى هو في الحقيقة يريد أن يقضي على الطوائف، ويريد أن يقضي على الفرق، ويريد أن يوحد، ويقول يعني هو يريد أن يوحد بين المسلمين. والتوحيد هو إنما يكون على أساس الاعتصام بكتاب الله تعالى. والله تعالى هو الذي يعني أمر المسلمين أن يتوحدوا، والسبيل إلى ذلك دل الله تعالى عليه بقوله واعتصموا بحبل الله جميعا. هذا ما ذكره. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم يعني دعا أمته إلى التمسك بالقرآن والسنة، والسنة هي تطبيق المسلمين لكتاب الله تعالى. السنة ليست مختلفة عن القرآن، السنة هي التطبيق لكتاب الله تعالى، وهذا هو المذهب الصحيح. وهذا ما ذكره الإمام الشافعي رحمه الله تعالى، أن السنة والقرآن يتعاضدان،
هم يعني كلاهما يعني يؤيد بعضهما بعض. فالذين فرقوا بين الله، بين كتاب الله وسنة رسوله، هم أحدثوا أمرا جديدا. فالصحابة رضي الله عنهم لم يفرقوا بين الله ولا رسوله، يعني كل ما دعا إليه الله ورسوله يعني وجدوه متشابها متماثلا، ولم يفرقوا بين هذا. الفراهي رحمه الله تعالى هو الداعي إلى هذا، الداعي إلى القرآن وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ومن أحسن الكتب في هذا المجال هو كتابه الرائع في أصول الشرائع. هذا مم. كتاب مهم جدا، كتاب مختصر. الفراهي رحمه الله تعالى يعني آه، ألف أشياء كثيرة ولكنها لم تكتمل. لو أنها اكتملت لكانت بدقيقة يعني أصولا ذهبية لمن بعده. منها كتاب هذا الرائع لم يتمه، ولكن ما ترك فيه يعني من إشارات، هذه إشارات علمية دقيقة تضيء لنا الأنوار رحمه الله تعالى. فالفراعي رحمه الله تعالى ليس مؤسسة طائفة، ولا مؤسسة مدرسة كلامية، ولا مدرسة فقهية، ولكن نقول إنه إن الفراعي داعية، هو الداعي إلى أن يرد المسلمين إلى كتاب الله تعالى، إلى الاعتصام بكتاب الله. فمن هذا الناحية نقول هو إمام داعية عالم مجدد، يريد أن يجدد علوم الإسلام ويرد كل شيء إلى أصوله. فهذا الذي يمكن أن نسميه المنهج الفراهي. فالمنهج الفراهي هو يعني رد المسلمين ورد علمائهم إلى التمسك بكتاب الله تعالى بالتدبر فيه. فالذي نقص في القرآن الأخير هو التدبر في القرآن الكريم، وطريق التدبر هو في الحقيقة فهم نظام القرآن الكريم. ومن ثم الفراعي رحمه الله تعالى ألف 3 كتب، هذه كلها تلخيص لنظريته في محو القرآن الكريم. الكتاب الأول هو المفردات. ورأى في الحقيقة أن المفردات القرآنية لابد أن تفهم كما فهمها أهل الجاهلية وأهل الإسلام، يعني هذا القرآن نزل بلغة أهل الجاهلية، فلا بد. فهذا ومن أجل هذا هو ألف هذا الكتاب، لأن كثيرا من الكلمات الناس فهمها. مثلا في سورة التحريم فقد صغت قلوبكم، يعني فالناس يعني حرفوا معنى الصغر، والقرآن قد جاء في معنى الصغر في ممكن أخرى، في معنى يميل، والناس جعلوا مال عن وهو مال إلى، فقد صغت قلوبكم. وكذلك كلمة آل، كثير من الناس يرون أن آل معناه أولاد، فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد. والفراعي رحمه الله أصاب قال لا، الآل معناه الأعوان والأتباع. وهذا فالقرآن ذكر يعني آل فرعون، وآل فرعون ليس معناه ذرية فرعون، معناه أتباع فرعون. وأنا أخيرا يعني أنهيت شرحي لصحيح مسلم تقريبا في 25 مجلدا. فلما شرحت فيه كلمة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ذكرت شرح الفراهي رحمه الله تعالى. ثم إني راجعت كتاب بعد الشروح الحديثية، منها كتاب للقاضي عياض شرح صحيح مسلم، فرأيت أنه ذكر قولا في معنى مثل الذي قاله فراهي، فذكرت هذا القول. فإذا الفراهي رحمه الله تعالى، فهناك من العلماء يعني قديما كذلك رأوا أن الآل ليس معناه ذرية، الآل معناه الأتباع والأعوان، وهذا ما ذكره فراهي رحمه الله. فألف كتاب المفردات الصحيحية على معاني الكلمات التي وقع فيها شيء من الانحراف في فهم معناها. ثم إن فراهي ألف كتابا آخر أساليب القرآن، يعني القرآن ما أسلوبه. القرآن كثر فيه الحذف، وهذا ما لا يفهم الناس. قد يكون السؤال في القرآن سؤالا قصيرا، والجواب يشرح معنى السؤال. فمثلا القرآن يقول يسألونك عن العفو، وما معنى العفو؟ الجواب يشرح. القرآن يقول يسألونك عن الأهلة، فالناس يرون أن الأعراب سألوا النبي صلى الله عليه وسلم عن الهلال كيف يكون صغيرا ثم ينمو ثم ينمو. لم يسألوا عن هذا.
الجواب يشرح أن السؤال كان أمرا آخر. فهذا الأساس هنا إلى ذلك فأشياء كثيرة جدا في الأساليب فجاء بها الكتاب. ثم الكتاب الثالث هو كتابه دلال النظام ومقدمة في تفسير نظام القرآن الكريم. يعني أن القرآن كتاب منسق وكل سورة لها موضوع مركزي، والآيات يعني كلها ترتبط بهذا. ثم في السورة هناك يكون معالم، وكل سورة علاقة لها بما قبلها وما بعدها. وأن القرآن كله مقسم إلى سبع مجموعات. يعني هذا أشياء في القرآن الكريم. فهذه في الحقيقة ثلاثة كتب هي كتب رئيسية في فهم منهج الإمام الفراهي رحمه الله تعالى في تفسير القرآن الكريم. فحينما نحن نقول مدرسة الإمام الفراهي، ومعنى ذلك ليس فرقة ولا طائفة، وإنما معنى ذلك هو منهجه الخاص برد المسلمين وخاصة العلماء إلى فهم القرآن الكريم وتدبر فيه كما فهمه الصحابة والتابعون رضي الله عنهم. فكما قلت يا شيخنا الكريم، أن فراهي يعني هنا نقول مكتب فراهي، فيعني هو مدرسة فكرية يعني في إطار أهل السنة والجماعة، صح؟ هي في الحقيقة هو دعوة إلى طريقة الصحابة والتابعين. هي دعوة إلى تدبر القرآن الكريم وما تدبر فيها السلف الصالحون رضي الله عنهم. فهل نستطيع أن نسميه يعني أو أن نقول عنه أنه هو كان من أهل السنة والجماعة تحديدا أم لا؟ لا شك في هذا، لا شك في هذا. ولكن في الحقيقة أنا نفسي كره هذا الاصطلاح، وأنا لا أريد أن أفرق بين المسلمين، وأنا أرى أن المسلمين أمة واحدة. فالتفريق بين السنة والشيعة وهذه الأشياء إنما جاءت متأخرا، والتفريق قد أساء إلى الإسلام إساءة كبيرة جدا. الله تعالى يقول في كتابه هو سماكم المسلمين من يعني قبل الله وفي تعالى هذا. اختار إبراهيم واختار الإسلام. لماذا ندعو الشيعة كذلك هنا في الإسلام؟ نقول نسألهم أن سموا أنفسكم مسلمين. الإسلام هو أفضل اسم. الإسلام ولم نرى أحد من العلماء من شرح كلمة الإسلام فما شرحه الفراهي. أنا في الحقيقة إنما فهمت معنى كلمة الإيمان ومعنى كلمة الإسلام من كتابات الفراهي رحمه الله تعالى. لم أرى أحد من العلماء شرح هاتين الكلمات، وهما كلمتان تستعملان كل يوم. ولكن لو أنت سألت أحد من العلماء ما الفرق بين الإيمان والإسلام، ما معنى الإسلام وما معنى الإيمان، لم يعني يأتوك ببيان مقنع. وقد ترى كتب الفراهي فترى تجد أنا ألفت كتابا في العقيدة فذكرت فيها الفرق بين الإيمان والإسلام وشرحتهما، وكذلك اللي شرح على صحيح مسلم ذكرت فيه مع الإيمان والإسلام. وعامة ما قلت أخذته من كتابات الفراهية أو كتابات الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى. الخلاصة في الحقيقة لا شك أن الفراهية أهل السنة والجماعة وليس من المبتدعة ولا ينتسب إلى الطائفة ولا فرقة، ولكن الذي نفضله وأنا أرى أن الفراهية نفسه كان يفضله أن لا نسمي المسلمين إلا تسمية واحدة وهي أنهم مسلمون. فالفراهية مسلم وابن تيمية مسلم والعلماء أبو حنيفة مسلم والشافعي مسلم والصحابة كلهم مسلمون، ولا نرى للمسلمين اسما أفضل من اسم المسلمين. شكرا يا أستاذ. ما هو الإطار المنهجي والمعرفي لمكتب فراهي في فهم الدين، وما أبرز الخصائص التي يتفرد بها عن سائر المدارس الإسلامية؟ الحقيقة هو إذا نحن يعني ذكرنا هذا الفرق فنرى أن الطوائف الإسلامية كلها تدعي نفس الشيء، ونقول المنهج الفراهي هو يعني الدعوة إلى القرآن فهذا ما يدعو كل واحد. ولكن في التطبيق ماذا يفعل؟ رأينا أن المذاهب الفقهية تجعل مذاهب أئمة أصلا ثم تبحث في القرآن والسنة عن أدلتها. هذا ما نجد. كذلك نرى في الحقيقة كثير من الناس يجعلون
أئمتهم هم الأصل أقوالهم، ثم يأتون بالقرآن ليستعينوا بالقرآن استدلالا على أقوالهم. الفراهي لا يقول هذا، الفراهي يقول منطلق من القرآن، لا يقول القرآن أصلا، لا اعتمده القرآن، نرى ماذا الله يقول ماذا. فهو بالحقيقة دعا الناس إلى التمسك بكتاب الله تعالى والتدبر فيه، وأن يعني وجعل النظام وسيلة لهذا التدبر، حتى يعني لأنه إذا لم يكن هناك السياق القرآني والنظام القرآني، فالقرآن كتاب فكري، والكتب الفكرية يمكن طرحها وبيانها على مناهج مختلفة، حتى سياق إقبال. يعني لو واحد جاء يشرح شعر الدكتور إقبال مختلفة متباينة متعارضة، فكل كلام فكري يمكن شرحه على مناهج مختلفة جدا. هذا ما حصل للقرآن الكريم. لا، ليس هناك طريق إلى فهم القرآن الفهم الصحيح إلا أن ننظر في الكتاب ونتدبر فيه ونقرأه في سياقه. وهذا السياق يعني هو الذي شدد عليه الفراهي في كتاباته، ولا سيما في كتابه أساليب القرآن الكريم، وكذلك دلال النظام رحمه الله. فمنهج الفراهي هو التركيز على القرآن وجعله أصلا ودراسة لغته. اللغة القرآن هي اللغة الجاهلية، ومعرفة المجتمع الجاهلي، ومعرفة أساليب الكتب الإلهية، لأن القرآن من فلا بد أن يكون هناك تباثر. فكل من قرأ التوراة والزبور والإنجيل هو يعني ألف كلام الله تعالى، كيف الله يكلم. وهذا ما قاله الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى: كل متكلم له خصوصيته، والله تعالى متكلم، فلا بد أن نعرف أسلوب كلامه كيف تكلم. فمن درس من نظر في كتب القديمة، لا شك أن هناك في التوراة والإنجيل تحريفات كثيرة جدا. الفراهي هو أول من نبه على هذه التحريفات، ولا لا يقلل في التحريفات، في الحقيقة هو صحهم. يعني أنا دائما أدرس الطلاب يقولوا ترى ثقة الفراهي بنفسه حتى إنه يصحه اليهود والنصارى، يقول إنكم أخطأتم في فهم هذه الآية في التوراة، في فهم هذه الآية. فهذا إنما جاء لأنه النظر في كتبهم مؤلفاتهم، فكل من نظر في الكتب عرف كلام الله تعالى وكرف الآية. فهذا ما يدعوه الفراهي رحمه الله تعالى، أن يتمكن الناس من اللغة العربية، لا سيما اللغة الجاهلية، تمكنا واضحا جدا، وأن يعرفوا أساليبها معرفة واضحا جدا، ثم المجتمع الجاهلي، ثم أساليب الكلام الإلهي، ثم ينظروا في السيرة النبوية. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم نظر على القرآن في مكة والمدينة، فما كانت يعني كيف كانت الحياة هناك. والفراهي حتى في معرفة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم يعتمد القرآن أولا. ويعني كما أن طبيبا حاذقا إذا رأى وصفة لطبيب آخر عرف من تلك الوصفة الداء والمرض، وكذلك كل من قرأ القرآن الكريم عرف ما هي الأمراض وما هي الضلالات التي يصحح القرآن الكريم، عرف من ذلك. فهذا يعني هذه النقطة جميلة جدا من كتابات الفراهي رحمه الله تعالى. والناس قد أخطأوا في فهم أسباب النزول خطأ واضحا جدا. أول من صح هذا هو الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى في كتابه مقدمة في أصول التفسير، ثم جاء الفراهي ففصل هذا الأمر تفصيلا أكثر وأوضحه، يعني جاء ببيان أحسن من بيان الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى، وقد ذكرت أنا هذا في بعض مقالاتي. والشاه ولي الله مقدس دهلوي أيضا هو في مسألة شأن النزول على هذا المنهج في فوز الكبير. نعم، هو في الحقيقة هو نفس ما ذكره ابن تيمية رحمه الله تعالى. ماذا يقول كلاهما؟ يقولون حينما جاء هذه الآية نزلت بكذا، فمعنى ذلك إما يكون هذه القصة حصل فجاء فرد الآية. ثم يقول ابن تيمية قد يكون معنى ذلك أن الناس يطبقون تلك القصة أو الآية على القصة. فمثلا واحد يقصر في الصلاة فيقول هذه الآية الذين هم عن صلاتهم ساهون نزلت فيك، فهذا تطبيق القرآن على القصة. فابن تيمية يقول معنى آية سبب النزول يعني هنا معنى، يعني المعنى الأول أن هذه الآية
نزل فيها القصة. والمعنى الثاني هو تطبيق الآيات القرآنية على قصة. من ثم هناك أسباب أحاديث كثيرة في، يعني هناك آية واحدة ولا أكثر من أسباب النزول. لماذا؟ لأن كل واحد يطبق هذه الآية على أكثر من قصة. الفراحي رحمه الله تعالى يعني في الحقيقة أجاد وحده، أخذ بهذين القولين ثم جاد القول الثالث، ويقول قد يكون هناك، لا يكون هناك قصة واحدة سبب النزول، بل هناك يكون شأن النزول. يعني كان المسلمون في هذا الشأن فجاء القرآن، فليس هناك قصة واحدة ولا هناك سبب واحد. هذا الشأن بمجموعه استدعى نزول هذه الآيات. هذه النقطة جميلة جدا، وهذا ينبغي أن يكون له شرح يعني وافر. فهذا زيادة على ما جاء به الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى. ففي رأيك أي المسائل الأصولية يفترق عن بقية التيارات الفكرية في الأمة؟ يعني المسائل الأصولية في مدرسة فراهي، أليس هناك مسائل؟ ماذا أنا أرى في الحقيقة الذي حصل أن المسلمين كانوا على فطرتهم الأصلية أيام الصحابة التابعين، فكان فهم القرآن فهما أصيلا. ثم لما دخلت فيهم العلوم المستوردة وفلسفة الإيمان والمنطق، وكذلك علوم أهل الهند وعلوم أهل فارس، وكذلك تفرقت المسلمون في السياسات وقالت في الطوائف. فيعني كان اهتمام بالقرآن الكريم يعني لم يكن كما ينبغي، بل هو أصبح في الحقيقة أفكارهم وآرائهم هي المركزية، واستعمل القرآن الكريم والحديث لتأييدها. هذا ما حصل في المذاهب الكلامية الأشاعرة والماتريدية وما إلى ذلك. الفراحي رحمه الله تعالى يريد أن يرد المسلمين إلى هذا الأصل. فمثلا الناس يؤولون آيات القرآن الكريم تأويلات عجيبة جدا على الأشاعرة والماتريدية وما إلى ذلك والمعتزلة قبلهم والفلاسفة. والفراحي يقول لا، هناك، والفراحي يفرق بين ثلاثة أمور. يقول هناك أسماء الله تعالى، الاسم معناه مختلف، مثلا هناك كلمات تستعمل كاسم الله وحين الرحمن، فهذا أمر آخر. ثم هناك صفات لله تعالى، أسماء كالصفات، مثلا الله تعالى عليم حكيم رحيم. فهذه الكلمات إنما تفسر يعني حسب مقام الله تعالى. فمثلا نقول في لغتنا أنا أقول النملة تجري، فاستعملت كلمة تجري والنملة تجري. ونقول الدراجة تجري، ونقول السيارة تجري، ونقول الطائرة تجري. فاستعملت كلمة تجري للنملة وللدراجة وللسيارة وللطائرة، ولكن كل واحد يعرف أن معنى التجري في هذه الكلمات كلها مختلفة. فحينما قلت الطائرة تجري، هذا مختلف عن قولنا النملة تجري. فكيف نعرف المعنى؟ نعرف بإضافة الكلمة إلى الفاعل. فإذا قلنا زيد سميع، فالسمع يكون ما يناسب زيدا، ولكن يقول الله سميع، فهذا يكون ما يوافق الله سبحانه وتعالى. فهذا ما يؤكد عليه. فيقول الفراهي كل ما جاء في القرآن من صفات الله تعالى نفهم معناها، ولكن تأويلها لا، تأويلها إنما الله تعالى يعرف كيف نؤولها. التأويل في الحقيقة معناه الحقيقة الخارجة عن اللفظ والمعنى، هذا لا نعرفه. مثلا نقول إذا قلت التاج محل وشرحته، فالتاج محل كلمة سمعتم، ثم شرحته، فهذا الشرح ما هو معنى. ولكن ما هو التاج محل؟ التاج محل حقيقة، هو مبنى بناء ضريح لا يمكن معرفته حتى تذهب إلى الهند تزور آجرا وتنظر التاج محل بعينيك. فهذا التاج محل المبنى هو تأويل كلمة التاج محل. وكذلك كل ما جعل الله تعالى، كل ما جعل الآخرة، مثلا الجنة والنار، هذه مخلوقات
ولكن نحن لا نعرف عنها إلا معانيها، أما الحقيقة فنؤولها إلى يوم القيامة، نتركها إلى الله تعالى. كذلك الله تعالى يعني صفاته نفهم معناها، ولكن تأويلها لا نعلمها. هذا ما أكد عليه الفراحي رحمه الله. ثم إن الفراحي يقول هناك كلمات جاءت أفعال الله تعالى، وما حصل كثير من السلفيين هؤلاء جعلوا الأفعال كذلك صفات، وأخطأوا في هذا. الصفات الفعل غير الصفات. فمثلا إذا قال الله تعالى استوى على العرش، فالاستواء ليس صفة، الاستواء هذا فعل. معنى ذلك أن الله تعالى حينما خلق الخلق لم يهمله، يعني كما يرى الفلاسفة، بل كان جعل تدبيره ونظامه كله بيده، يعني كملك متمكن، وكل أمر صغير وكبير بيد الله تعالى. فاستوى على العرش يعني هو فعل، معنى ذلك أن الله هو المدبر للكائنات، المتصرف فيه، المالك له، يعرف صغيره وكبيره، ليس هناك شيء هو يغفل عنه، كل صغير وكبير بيد الله تعالى، وكل ما يحصل في الكون بإذنه. فليس هناك ملك مقرب يفعل شيئا بغير إذن الله تعالى، كل من فعل شيئا إنه يفعل بإذن الله تعالى، فهذا هو فعل. فهناك أشياء، فمثلا الله يضحك، هذا فعل، فغير الله تعالى غير صفاته. مثلا نقول بيد الله تعالى، فإذا يقول الله يقول بيدي، فهذا فعل وليس صفة. فالناس أخطأوا في فهم هذا. فالفراعي رحمه الله تعالى قسم هذه الأمور إلى 3 تقسيمات: اسم الله تعالى، صفات الله تعالى، وأفعاله تعالى، والأفعال غير الأسماء والصفات. شكرا جزاكم الله خير يا شيخنا المكرم. يعد الأستاذ أمين أحسن إصلاحي من أبرز الأعلام الذين حملوا رأية مكتب فراهي. فأنت ما شاء الله ألقيت بعض الضوء على فراهي وخدماته. وهناك شخص آخر يلي الأستاذ إصلاحي في المكانة، الأستاذ الكبير جاويد أحمد الغامدي. فحبذا لو تكرمتم بتقديم تعريف موجز بشخصه الكريم وجهوده العلمية في خدمة مدرسة فراهي، وهو يدعي أنه من مدرسة الفراهي، وتلاميذه أيضا هم يدعون، ولكن بعض الناس هم ينكرون، هم يقولون أن غامدي هو ليس له علاقة بمدرسة فراهي، هو يعني مدرسة مستقلة. فما رأيكم في هذه المسألة؟ أولا يعني في الحقيقة الفراهي رحمه الله تعالى كان له تلميذان بارزان، أولهما الشيخ أخطر حسن الإصلاحي، والثاني الشيخ أمين أحسن الإصلاحي. الشيخ أمين أحسن الإصلاحي رحمه الله تعالى هاجر إلى باكستان، وهو الذي ألف كتابه تدبر القرآن، ألف كتاب. أما أخطر حسن الإصلاحي فبقي في مدرسة الإصلاح، وكان شيخا فيها، وعامة من تخرج منها تلاميذه. وشيخي الشيخ شهباز الإصلاحي رحمه الله تعالى الذي أخذت عنه منهج الفراهي وتفسير الفراهي، هو كان تلميذا للشيخ أخطر أحسن الإصلاحي، فكان دائما ينقل لي أقواله ومناهجه. هذا ينبغي له، حتى أن الإمام أمين أحسن الإصلاحي رحمه الله تعالى كان يراجع الشيخ أخطر أحسن الإصلاحي، فكان يعترف له بالفضل. لا شك الشيخ أخطر أحسن الإصلاحي كان برم علما، ولكنه لم يكن مؤلفا، لم يكتب إلا بعض المقالات، يعني قضى جل وقته في إدارة المدرسة وفي التعليم والتدريس، فمن ثم لم يعرفه كثير من الناس. أما الشيخ أمين أحسن الإصلاحي رحمه الله تعالى فكان رجلا حركيا دعويا مفكرا ومؤلفا. في آخر حياته وكفى على تأليف هذا التفسير على منهج شيخه. ولا شك أن في هذه المدرسة، إذا أردتم أن تسموه مدرسة الفراهي، لا شك أن في هذه المدرسة أفضل تفسير هو تفسير أمين أحسن الإصلاحي، لأن الفراهي رحمه الله تعالى لن يكمل كتبه، وتفاسيره ناقصة. أما هذا التفسير فهو تفسير كامل جدا. ولكن الذي أحيانا حينما أنا أقارن بينه وبين الفراهي الذي أنا ألاحظه، وليس من الضروري أن يوافق الناس كلهم على أقوالي، إني أرى أن الشيخ الإصلاحي رحمه الله تعالى أمين أحسن الإصلاحي رحمه الله تعالى
كلما استفاد من كتابات الشيخ الفراهي كان تفسيره في تدبر القرآن تفسير أحسن، ولكن هناك أشياء لم يطلع فيها على كتابات الشيخ وطبعت فيما بعد، فكان هناك يعني ليس مستواه كمستوى تلك التفاسير التي ألفها في ضوء كتابات شيخه الفراهي رحمه الله تعالى. وهناك كذلك مواضع الفراهي ليس له فيها قول، فالشيخ الإصلاحي رحمه الله تعالى إنما نظر واجتهد وجاء بتفسيره. فهناك هذا الفرق واضح جدا، كل من نظر في كتب الفراهي ونظر في تفسير التدبر. ومع ذلك لا شك في هذا، أنا لا شك أن من أحسن الصلاح رحمه الله تعالى يعني منته كبيرة جدا على هذه المدرسة، ولو أنه لم يؤلف هذا التفسير لما عرف الناس هذه المدرسة، يعني المدرسة التفسيرية في منهجها المتكامل. فيعني يعني في مجال التأليف نقول أن بعد الفراهي أفضل من وجدناه هو الإمام أمين أحسن إصلاح، ودائما أستفيد من كتاباته. وأنا نفسي هذه الأيام أقوم بتأليف كتاب في تفسير القرآن الكريم باللغة العربية على هذا المنهج. فأنا أولا استفدت من كتابات الفراهي، ثم من تفسير تدبر القرآن، ثم ما كان من شيخي شهبان الإصلاحي رحمه الله تعالى، ثم كان ما كان من نظري وفكري ألهقه. الحمد لله إني قضيت أكثر من سنة في تأليف هذا التفسير، فهذا منهجي. وأمين أحسن إصلاحي رحمه الله تعالى كان في باكستان وتلمذ عليه كثيرون، منهم الأستاذ جاويد الغامدي حفظه الله تعالى، وأنا لقيته أكثر من مرة. وفي العام الماضي زرته في بيته في أمريكا، وكان لنا يعني اللقاءات الحمد لله جميلة. لا شك أنه يتبع منهج الإمام الفراهي رحمه الله تعالى، وهو رجل محقق ومجتهد. والمحققون المجتهدون لا يكونون مقلدين، فمن أراد أن يتبع أن يرى أراد أن ينظر في الغامدي أنه مقلد لفراغي، فهذا في الحقيقة يعني يفشل، يخيب أمله. فالغامدي ليس مقلدا لفراهي، وليس حتى مقلدا لشيخه أمين أحسن إصلاحي، يعني هو استفاد منهما. وهكذا ينبغي يكون المدارس تتطور. يأتي أبو حنيفة، ثم يأتي أبو يوسف. أبو يوسف ليس مقلدا، أبو يوسف مجتهد، ثم يأتي محمد، ثم جاء التقليد بعد ذلك، ولكن هؤلاء أئمة مجتهدون. كذلك الفراهي إمام مجتهد محقق، أمين أحسن إصلاحي إمام محقق مجتهد، يأخذ من أستاذه ثم يزيد عليه ويخالف أيضا، يختلف معه. حتى ثم جاء تلامذته أمين أحسن إصلاحي وأخذوا منه واستفادوا منه، كذلك اختلفوا معه. فممن اختلف معه كذلك الأستاذ جاويد أحمد الغامدي. مشكلتي أني لم أقرأ أي كتاب الأستاذ جاويد أحمد الغامدي، إن شاء الله سأقرأ في المستقبل، لم أقرأ إلى الآن. فأنا لا يمكنني أن أحكم على تفسيراته، ولكن خلال لقاءاتي الذي أنا استفدت منه أن الرجل على منهج المسلمين وعلى منهج سعيد. المشكلة في العالم الإسلامي أنك إذا غيرت أسلوبا بأسلوب أو كلمة بكلمة أخرى يسمونك ضالا منحرفا. فمثلا إذا كان الناس، إذا جاء المودودي قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان قائدا، فكلمة قائد لم يقبلها أهل الهند، فضللوا فانتقدوا المودودي بهذه الكلمة. فهناك يعني حتى التعبيرات العبارات هذه مشكلة كبيرة جدا. الناس ليس فيهم ساعة وليس هناك فهم. فالغامدي هو يعني يخاطب الطبقة المثقفة ويعرف أدلتهم ويعرف كيف. أنا بنفسي في المملكة المتحدة، أنا حينما أخاطب تلاميذي هذه لغتي مختلفة عن لغة أهل الهند. لو كنت أنا في الهند لكان تدريسي مختلفا، ولكن أنا أدرس الآن في المملكة المتحدة، آتي بتعبيرات جديدة، آتي بكلمات جديدة، آتي بشرح جديد، ولكن الأصل هو نفس الشيء. فالغامدي يمكن أن يكون يعني هناك له عبارات جديدة، يمكن شرحه مختلف، ولكن الشرح لا يعني أن فهمه مختلف. فأنا لا أوافق الذين هم يكفرون المسلمين، وكذلك لا أوافق الذين يقولون الغامدي منكر للسنة والحديث. هذا كله في الحقيقة غلو، وهذا ليس غلو، هذا يكون عاقبته وخيمة. كل واحد يحذر ربه. فنحن إذا كفرنا أحدا وإذا اتهمنا أحدا بإنكار السنة
هذا كقتله. يعني تهمة المسلم، رمي المسلم بإنكار الحديث، بإنكار السنة، بالكفر، هذا أشد من قتل المسلم. ويوم القيامة قريب، أنا لا أعرف الحقيقة كيف. ولو أن الناس أخطأوا في تقرير إسلام أحد، يعني هذا مسلم، إذا كان أخطأوا في هذا لا حساب عليهم. ولكن إذا الناس أخطأوا في تكفير المسلمين أو رميهم بإنكار السنة والحديث، فهذا عاقبته وخيمة جدا، والسؤال عنه يكون يوم القيامة. فأنا أقول كلمتي، وأنا عارف أن الله تعالى سوف يحاسبني. أنا لست عدوا للشيخ الغامدي، وأنا لست صديقا له، وليس بين على، وأنا عارفه كعالم. فالأمانة، حسب الأمانة، أنا أرى أن الأستاذ جاويد الغامدي هو رجل عالم، ومعرفة اللغة العربية معرفة قوية جدا، وقد وقف حياته لخدمة القرآن الكريم، وإنه يشرح المسائل الحديثة باللغة العصر، ولكن الروح هو روح الدين. فأنا لا أكفره، ولا لا أرى أنه منكر بالسنة والحديث، لا، هو في الحقيقة على طريقة علماء المسلمين وعلى طريقة أهل السنة والجماعة. ولكن الجزئيات الفروع قاعد يختلف. أنا أختلف عن شيوخي، وشيوخي اختلفوا عن شيوخهم، أبو حنيفة اختلف عن شيوخه، أبو يوسف اختلف عن نعم. شيوخه. فالاختلاف بين الفرائض، بين الغامدي وبين العلماء الآخرين من مدرسة الفراهي ومن غير مدرسته، هذه اختلافات جزئية وفرعية، وليست اختلافات أصولية أو مبدئية. هذا ما عندي، والله أعلم بالصواب. جزاكم الله خير. يا أستاذنا الكريم، تحظى فكرة نظم القرآن بمقام رفيع في تفسير القرآن الكريم عند مكتب فراهي، فما المقصود بمصطلح نظم القرآن؟ وكيف تجلى هذا المفهوم في التراث التفسيري الإسلامي؟ هذا يعني السؤال في الحقيقة يحتاج إلى تأليف الكتاب. وهذا كثير من الناس لم يفهموه. على فراهي رحمه الله يقول: إذا قلنا إن القرآن كتاب، فما معنى ذلك؟ كيف نسمي كتاب الكتاب؟ الكتاب لابد يكون له فكرة مركزية، ثم كل كتاب له فصول وأبواب، فكل فصل لابد يكون لها فكرة مركزية، ثم كل فصل، الفصول كلها لابد يكون لها ترتيب. يعني نحن نبدأ الباب الأول إلى الباب الثاني. نعم. يعني واحد إذا كتب بحثا في جامعة أوكسفورد، فالبحث يكون له فكرة مركزية، ثم هذا نعم. البحث يكون مقسما إلى أبواب، وكل باب له فكرة مركزية، ثم كل باب له علاقة بالأبواب التي له بالتي بعدها. هكذا، هذا ما يسمى الكتاب. كل كتاب هكذا. السيبويه ألف كتابا في النحو، هو هكذا. فالقرآن حينما يسمى القرآن كتابا لابد يكون له فكرة مركزية. ثم نحن نرى أن القرآن لن يرتب الترتيب النزولي، فإذا لم يرتب الترتيب النزولي، فما السبب؟ ما الذي يجعل النبي صلى الله عليه وسلم أن يخالف في ترتيب النزول؟ والرسول صلى الله عليه وسلم لم يرتب بنفسه، والترتيب نفسه كما يرى الفراهي وكما نرى نحن أن الترتيب نفسه ترتيب إلهي. فالقرآن عندنا كما نقرأ نحن من سورة الفاتحة إلى سورة الناس، هذا هو الترتيب الإلهي. هكذا هو عند الله تعالى في السماء الدنيا، وهكذا كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وهكذا كان في مصحف أبي بكر، وهكذا كان في مصحف عثمان رضي الله عنه. وهذا غير ترتيب النزول، وهذا الترتيب لابد يكون له معنى. ثم أنا في الحقيقة يعجبني قول الشيخ شهباز الإصلاحي رحمه الله تعالى. أنا أخذت من التفسير، فسألته مرة: ما دليلك على نظام القرآن، على النظام في القرآن؟ فقال: إنما يأتي الناس بالدلائل على أمور عقلية. لا، أنا أنظر بعيني الترتيب والنظام، أنا أنظر بعيني في القرآن أن هناك نظام، أنظر بعيني، لا أحتاج إلى دليل. هذا شريف لقي كل من نظر وواقف حياته يقتنع بهذا. وقد هناك إشارات في كتب متقدمين إلى هذا، ولكنهم لم يعني يعني يقفوا حياتهم لهذه الناحية. لو فقفوا كانوا مثل فراهي رحمه الله تعالى. فأنا أرى أن النظام مهم جدا، والنظام في الحقيقة يساعد الناس في فهم القرآن الكريم، والنظام كذلك يقضي
على هذه التأويلات الظنية. يعني الناس في يصير القرآن قالوا في القرآن ما هو ظني معناه ما هو قطعي معناه، يقولون القرآن كله قطعي الثبوت، ولكنه مقسم بين قطعي الدلالة وظني الدلالة. ما هذا؟ لو أن القرآن كان ظنيا في الدلالة فما فائدة كونه قطعي في الثبوت؟ ما الفائدة؟ يقولون القرآن قطعي الثبوت ثم تقولون هو ظني الدلالة، ما الفائدة من هذه القطعية؟ هذه كلها جاء من قلة الفهم. لو أن الناس فهموا القرآن كما هو لما قالوا أن القرآن ظني المعنى أو ظني الدلالة. القرآن هو كتاب الله، ومن يكون أقدر من الله تعالى على الإبانة عن نفسه؟ الله تعالى هو أقدر الناس، إن الله تعالى يعرف كيف يكون بيانه، فكيف يكون الكتاب هذا؟ والله تعالى أوحى إلى نبيه، والله يقول الكتاب المبين، يقول بلسان عربي مبين. فلو قال القرآن مثلها يعني يأتي الرازي فيقول هذه الكلمة لها عشرة معاني. لو أنا قلت للرازي إلى تفسيرك هذا له 10 معاني، ولا جنون يقول أنت ترى أنا لا أقدر على إبانة النفس. يأتي الرازي يقول إذا جاء نصر الله والفتح، والفتح معناه فتح الفلسفة، فتح مكة، فتح الحديبية، فتح خيبر، فتح المعاني. هذه الفتوح. القرآن لا يستعمل الفتح إلا في فتح مكة. هذه الفتوح، هذه التعبيرات بعيدة. لماذا؟ لأنهم لم ينظروا في نظام القرآن. لو نظروا في النظام، نظروا في أساليب القرآن وفي المناسبات، لعرفوا أن الفتح لم يستعمل في القرآن إلا بمعنى فتح مكة. لعرفتوا هذا. فيعني الفراهي رحمه الله تعالى يريد أن يرد القرآن إلى فهم الأصيل الذي كان عند النبي صلى الله عليه وسلم وصحابه رضي الله عنهم. يعني هذا لا شك في هذا. يا أستاذ المكرم، قد ذكرت اسم ابن تيمية مرات في كلامك أو في محاورتك اليوم، ولكن هنا نقرأ ابن تيمية هو ما يكون قائلا بنظم القرآن، أليس كذلك؟ هو ينكر نظم القرآن. لا، ابن تيمية كما ذكرت ابن تيمية هو القرآن ككلام، والفراهي ينظر إلى القرآن ككتاب. هذا هو الفرق. فمتكلم يتكلم بهذا يتكلم بهذا كالخطيب، فالوزن خطيب بين قومه، كانوا خطيب بين قومه. هذا فرق جوهري، ولكن مع ذلك هناك مشابهات بين ابن تيمية وبين فراهي. شكرا يا أستاذ. هنا نطالع التفاسير الإسلامية القديمة والجديدة، نجد أن معظم المدارس باستثناء أهل القرآن والعلامة برويس اعتمدت اعتمادا كبيرا على الروايات الحديثية. أما في مدرسة فراهي فنلحظ ضعف الالتفات إلى الأحاديث. ما تفسيركم لهذا المنهج المختلف؟ لا نجد الأحاديث في تفسير فراهي، وكذلك لا نجد الأحاديث الكثيرة في تفسير غامدي، وكذلك لا نجد الأحاديث والروايات الكثيرة في تفسير الحميد الدين الفراهي الموجودة. لماذا؟ أولا ينبغي أن نفهم الفرق بين السنة والحديث. السنة هي تطبيق القرآن الكريم، والرسول صلى الله عليه وسلم جاء ليطبق القرآن الكريم، فصلاته وحجته وصيامه وزكاته وأخلاقه كلها تطبيق للقرآن الكريم. ومن أراد أن يعمل بالقرآن عليه أن يتبع سنة النبي صلى الله عليه وسلم. القرآن جاء ليجعل النبي محمدا نبيا، ثم يجعل كل من بعده أتباعا للنبي. فنحن نقرأ القرآن لا لنكون أنبياء، وإنما نقرأ القرآن لنكون أتباعا للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. فالقرآن جعل محمدا نبيا وجعل من بعده أتباعا للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا هو معنى تطبيق القرآن الكريم، فهذا لا شك في هذا. ثم ماذا الحديث؟ الحديث في الحقيقة هو نقل السنة جيلا إلى جيل. فالحديث هو تحديث، ويقول حدثنا بكذا، أخبرنا بكذا. فالحديث والخبر معنى ذلك التاريخ، نقل شيء إلى جيل آخر. فالمسلمون حينما نقلوا سنة النبي صلى الله عليه وسلم نقلوا السنة، ونقلوا كل ما كان متعلق بالنبي صلى الله عليه وسلم، نقلوا مغازيه، نقلوا كذلك أحواله، نقلوا وصفه.
هذا وصفه ليس سنة. الرسول صلى الله عليه وسلم كان أبيض كان كذا، ليس سنة، هذا سنة. فالمسلمون نقلوا كل شيء، فالحديث أصبح مجموعة للسنن والأيام والمغازي والسيرة وسن النبي صلى الله عليه وسلم. فحديثه هو مجموعة هذه الأمور كلها، والسنة هي تطبيق القرآن الكريم. والأحاديث لما انتشرت كان منها صحيح وضعيف وموضوع، لا شك في هذا، يعني كثير جدا. فماذا حصل في أحاديث التفسير؟ هذا ينبغي أن نعرفه. الرسول صلى الله عليه وسلم فسر القرآن كما يرى الناس، ويقول الإمام محمد رحمه الله تعالى وغيره من المحدثين: 3 كتب لا أصل لها. ما هي؟ التفسير والمغازي والسيرة. والسيرة يعني نقول في لغة السيرة، فالسيرة والمغازي والتفسير لا أصل لها، يعني الأحاديث التفسيرية الصحيحة قليلة جدا. أنا شرحت صحيح مسلم، فكتاب التفسير في شرح صحيح مسلم كتاب صغير جدا. لماذا أصبح كتاب التفسير قليلا في صحيح البخاري؟ لأن البخاري إمام مجتهد، فكل حديث كل سنة له علاقة بآية يأتي في التفسير. يعني إذا كان هناك أمر بالصلاة وحديث في الصلاة يؤيد هذا التفسير يأتي به، فوسع تفسيره. ثم إن البخاري رحمه الله تعالى جعل تفسير الصحابة كتفسير النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه يرى أن هذا حديث مرفوع حكما. ومن هنا اختلف مسلم والبخاري. مسلم لا يتمسك في هذا، مسلم إنما ينسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم تفسيره القولي المرفوع. أما البخاري فجمع في كتاب التفسير تفسيرات ليست مرفوعة قولية، وإنما مرفوعات حكمية كذلك، فهناك اجتهادات. فكتاب التفسير في صحيح مسلم كتاب صغير جدا فالذي تبس. ثم أنا كتبت مقالا فذكرت فيه أن أحاديث التفسير الصحيحة فيها 3 أنواع. التفاسير الصحيحة هي 3 أنواع، منها أحاديث صحيحة هي تؤيد القرآن الكريم. فإذا كانت تؤيد القرآن الكريم فمن أراد أن يذكرها من أراد أن يذكرها، ليس هناك في زيادة. هذا واضح. الفراهي لم يجمع في تفسيراته هذه الأحاديث الصحيحة التي تؤيد القرآن الكريم، هذا لم يذكرها. ثم هناك أحاديث تأتي بيان لقصة في القرآن الكريم، مثل غزوة خيبر، أو في سورة المجادلة هذه المرأة التي كان زوجها قال أنت علي كظهر أمي أو ظهار. هذه القصة لابد من بيانها. فهذا الفراهي والإصلاحي وكل من جاء بالتفسير هذا كله يستعمله. فهناك أحاديث تفسيرية صحيحة إنما جاءت تأييدا للقرآن، فهذا تفسق الناس فيه، من أراد أن يذكرها من أراد أن يذكرها، لأن هذا ليس في هذا القرآن. ثم هناك أحاديث تفسيرية هي بيان للقصة في القرآن الكريم، هذا لا بد منها. لم نعرف القصة لم نعرف المعنى. فالفراهي وغيره يأتون بهذه القصص. ثم هناك أحاديث صحيحة وفيها قصص ولكن فهم القرآن لا يعتمد عليها، فهذا كذلك الفراهي يأتي بها أحيانا حتى أن لا يأتي كذلك من نفس الإسرائيل. فالضروري هو أن نأتي بالأحاديث التي يعتمد فهم القرآن الكريم على تلك القصة، هذا لا بد منها. هذا يفعل كل واحد، الفراهي والإسرائيلي كل واحد يفعل هذا. وأما القصة الأخرى على حال الأخرى التي لا تزيد عن القرآن ولا يعرف القرآن عليها فالناس في سعادة. أما الأحاديث التي غير صحيحة وموضوعة ومنكرة وشاذة فالواجب اجتنابها. ثم الإسرائيليات، فكتب التفسير مليئة بالإسرائيليات، مليئة بالأحاديث الموضوعة، مليئة بالأحاديث المنكرة، مليئة بالأحاديث الشاذة. فالنقد يتوجه إلى هؤلاء لا إلى الفراهي. النقد يتوجه إلى الذين قالوا كتب التفسير بهذه الأحاديث التي هي موضوعة أو منكرة أو شاذة وضعيفة ضعفا واضحا. فهذا أنا كتبت مقالا قديما جدا قبل 30 سنة الفراهي وعلم الحديث،
طبع المقال في مجلة معارف الصادرة في دار المصنفين. وإن شاء الله سوف أكتب مقال آخر إن شاء الله. هذه نيتي، أن أشرح منهج الفراهي في استعمال أحاديث التفسير في كتابه، في تفسيره، كيف ما هو منهجه فيها. فهذا هو المنهج الحقيقي. أولا، لا يستعمل الأحاديث الموضوعة والمنكرة والشاذة والإسرائيلية أبدا. الثاني، إنما يستعمل من الأحاديث الصحيحة ما كان يعتمد فهم القرآن عليه. أما غير هذه يستعمل منه ما شاء واستترك ما شاء. هذا واضح؟ شكرا. نعم. أنتم تفرقون بين الحديث والسنة، ولكن حين نقرأ كتب أصول الحديث للمحدثين، فنحن نقرأ يعني في تعريف أو في تحديد الحديث والسنة، هناك نجد قول هما مترادفان، صح؟ وبعضهم يقول الفرق. فما يعني فرق بين منهجكم، يعني منهج مكتب الفراهي ومنهج القدماء، في الفرق بين الحديث والسنة؟ السنة والحديث أمران مختلفان في اللغة، في اللغة العربية، صح، في كذلك في اللغة الاصطلاح، مختلفان. في اللغة وكذلك مختلفان. في الاصطلاح. الصحابة كانوا يستعملون كلمة السنة لأمر آخر. ثم ماذا حصل لما جمعوا الحديث؟ وفي الحديث ما كان سنة، فمن الناس من أطلق السنة وأراد بها الحديث، أو أطلق الحديث. مثلا نقول الكأس، الكأس الكأس ظرف ونشرب منه الماء. الماء ماذا؟ الماء مظروف والكأس ظرف. فأحيانا نقول أنا شربت كأسا، أنا لا أشرب الكأس، أشرب ماذا؟ أشرب الماء الذي في الكأس. وأحيانا صح. نقول السنة ونريد بها الحديث الظرف، وأحيانا نقول الحديث نريد بها السنة. هذا في تسجل في اللغة. مثلا نقول النهر ونريد به الماء، ونقول الماء ونريد به النهر، كذلك البحر. هذا كثير جدا. كذلك من الناس من قال الحديث وأراد بالسنة، وقال السنة وأراد بالحديث. هذا يجوز في اللغة ويجوز في الاستعمال، ولكن ينبغي لنا أن نكون مدققين حينما نأتي للقرآن الكريم والأشياء الأصولية. فلا بد من الفرق بين السنة والحديث حتى لا يكون هناك اختلاط في الفهم ولا يكون التباس. ولكن في عامة الأحوال ليس هناك مشكلة. لو أن أحد قال أطلق الحديث وأراد بالسنة، أو أطلق السنة وأراد بالحديث، هذا يجوز لغة ويجوز استعمالا. ولكن يا شيخنا المكرم، هل كان هذا الفرق واضحا كما هذا الفرق واضح عندكم عند المحدثين والأئمة الأربعة، وكذلك عند يعني عند الفقهاء المتقدمين؟ هل هناك كان فرق واضح؟ واضح جدا إلى القرن الثالث الهجري تقريبا. ومثلا ترى الإمام مالك رحمه الله تعالى يقول: ألف عن ألف، ألف عن ألف أفضل، خير من واحد عن واحد. ماذا يرى هو؟ ألف عن ألف معناه ماذا؟ السنة والعمل. يعني السنة والعمل أهل المدينة وعملهم هذا ألف عن ألف، وجيل عن جيل. وأما خبر الواحد، فمثلا جاء في حديث صحيح مسلم عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر كله. هذا حديث صحيح، ولكن السنة في المدينة على غير هذا. فيقول مالك رحمه الله تعالى: لم أرى من شيوخي أحدا يصوم الستة من شوال. فكان مالك يكره الستة من شوال من أجل هذا. كذلك أبو حنيفة، وكذلك حسن البصري. هؤلاء لماذا؟ لأنهم يروا أن السنة غير هذا. الرسول صلى الله عليه وسلم لم ينقل عنه في حديث أنه صام الستة من شوال، ولا عن أبي بكر، ولا عن عمر، ولا عن عثمان، ولا عن علي، ولا عن الصحابة، ولا عن الزهري، ولا عن الأئمة. وإنما هذا اشتهر فيما بعد. فالذين يصومون الستة من شوال اعتمادهم على خبر واحد صحيح، هو صحيح، ولكن الأئمة قدموا السنة على الحديث. فمثلا الأئمة مالك وأبو حنيفة رحمه الله تعالى وأتباعهم يكرهون الصلاة قبل المغرب، النفل التطوع السنة. إذا ودنا الصلاة تكون فرضا. ولكن جاء هناك خبر واحد أو بعض الأخبار صحيحة عن الصحابة أن بعضهم صلى قبل الفرض.
ولكن إبراهيم النخعي وغيره من الأئمة يقولون هذا خلاف السنة. السنة ألا يكون صلاة قبل الفرض، فترى يفرقون بين الخبر الواحد وبين السنة. فالتفريق السنة هي العمل، العمل يجعله الحديث، يعني القرآن قوي جدا، هذا ما عمله النبي صلى الله عليه وسلم. ثم يأتي واحد يقول مثلا هناك صحابي وائل بن حجر صلى خلف النبي صلى الله عليه وسلم أياما قليلة، ومن الذين كانوا يصلون خلف النبي صلى الله عليه وسلم كل طول حياتهم الخلفاء الراشدون وابن مسعود وهؤلاء كلهم. فالحديث الذي رواه وائل بن حجر في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم يختلف في أشياء عن طريقة ابن مسعود، وأهل الكوفة يتبعون ابن مسعود. فقيل لإبراهيم النخعي، إبراهيم النخعي هو تلميذ علقمة والأسود، وعلقمة والأسود تلميذان ابن مسعود. فقيل لإبراهيم النخعي هذا وائل بن حجر يروي الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم على خلاف ما أنتم عليه. فقال إبراهيم النخعي أعرابي لم يصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم عرف الصلاة، وابن مسعود وأصحابه يصلون خلفه كل يوم لا يعرفون الصلاة. فترى استدلاله بالعمل. ابن مسعود يصلي خلف النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم وليلة، هو يعرف الناس بالصلاة. أما وائل حجر فجاء المدينة يومين 3 أيام ورجع، هو يعرف الناس بالصلاة، كيف يكون هذا؟ فهذا يكون هناك قلة فهم من يقول أشياء أخرى. هذا الذي يواظب على الصلاة عند النبي صلى الله عليه وسلم يكون فهم أكثر. وابن مسعود رجل فقيه، فالرجل الفقيه يقول العلماء أن الرجل حكيم لا يؤخذ أقواله إلا من طريقة تلاميذه الحكماء. ماذا حصل في السنة نأخذه من طريق الحكماء. أما الخبر الواحد فرواته ليس فقهاء، من رواته ما ليس عنده إلا حديث واحد خبران. الرسول صلى الله عليه وسلم ينبغي أن يؤخذ سنته من قبل الخلفاء الراشدين، عائشة رضي الله عنها، أم سلمة، أبي هريرة، ابن مسعود وابن عمر. ولكن الصحابة الذين ليس لهم عندهم إلا أحاديث يسيرة وليس فقهاء لا ينبغي لنا أن نعتمد عليه. إنهم لم يكذبوا، لا نقول إنهم كذبوا، لا كذبوا، ولكن الفقه والسنة أمر آخر. شكرا يا أستاذنا، عندي بقية أسئلة كثيرة ولكن انتهى الوقت. فأنا يعني سؤالي النهائي عن حول هذه يعني الحديث والسنة، يعني هل نستطيع أن عندكم أو في مكتب الفراهي الدين هو موجود في القرآن والسنة صح؟ والآحاد والأخبار الآحاد أو الأحاديث هي ليست مصدر أو مأخذ الدين، هل هذا تعبير صحيح؟ لو أن الواحد يقول القرآن هو مصدر الدين هذا صحيح، لو أن الواحد يقول القرآن والسنة مصدران هو كذلك صحيح، لأن القرآن والسنة ليس مختلفين، هو أمر واحد. هذا القرآن كتاب والسنة تطبيق له. أما الأحاديث الصحيحة الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم فهي لا تزيد على القرآن والسنة، وإنما تشرحه. مثلا التسبيحات حينما نقول في الركوع، تسبيح الركوع لم يعرف السنة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم يقوله سرا، وكذلك هناك أشياء مثل هذا. فهذا إذا روي عن النبي صلى الله عليه وسلم بأحاديث إسناد صحيح يأخذه الفراهي، يأخذه كل واحد. فهناك أشياء كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعله ولكن لا نعرف عن السنة. فالفراهي رحمه الله تعالى ذكر كذلك في كتابه في كتاباته السور التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأها في الصلوات، وهذه الحديث عامتها أخبار آحاد، ولكن الفراهي أخذ بها. فالفراهي لا ينكر أخبار الآحاد، ولكن ماذا يرى أن خبر الواحد لا ينبغي أن يعارض به القرآن والسنة، وهذا ما عليه أبو حنيفة ومالك، أنهم يرون أن خبر الواحد لا ينبغي أن يعارض به القرآن والسنة. لكن إذا كان في خبر الواحد شيء يشرح كتاب الله تعالى يزيد عليه مما يقويه فهذا لا بأس به. فالتسبيحات كذلك أوصاف النبي صلى الله عليه وسلم، أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، هذه أشياء كثير منها جاءت في أقوال الأحد، وأصح هذا الحديث التي جاء في صحيح البخاري وصحيح مسلم، لا شك في هذا. وقال الفراهي رحمه الله كما قال شيخي شهبان الإصلاحي وهو سمع شيخه اختص أحسن الإصلاحي أن الفراهي كان دائما يحمل معه كتاب زاد المعاد لابن القيم الجوزية،
كان يعمل به. وزاد المعاد ليس كتاب السنة فقط، هو كتاب حديث، كتاب السورة سيرة. فالفراهي لا يستغني عن السنة عن الحديث، وإنما يقول أن الحديث لا ينبغي أن يستعمل لرد القرآن والسنة، هذا لا يجوز، هذا لا. ولكن إذا كان في الحديث كلمة حكمة وكلمة دعاء مأثور وأثر مثل هذا، هذا ينبغي أن نأخذ به، أنا آخذ كل واحد يأخذ به. ولكن هناك أحاديث كثيرة وأخبار آحاد كثيرة التي لا تتعلق بالقرآن ولا بالسنة. مثلا نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن الكلب، أن يكون الكلب في البيت أو نحب الكلب. يعني فهذه الأحاديث كيف يعني تكون الدين؟ نعم أخي القرآن كريم. أنا كما ذكرت أن الأحاديث ما هي موضوع، هذا لا تستعمل. أحاديث هناك منكر وشاذة، هذا لا يجوز أن يعمل بها. أحاديث ضعيفة، هذا يمكن أن يؤخذ عند بعض الناس للتأييد. أما الأحاديث الصحيحة فهناك من الأحاديث الصحيحة ما يعارض القرآن، هذا لا ينبغي أن يؤخذ به. والأحاديث الصحيحة لا يعارض القرآن ولكن يمكن أن يؤيد به، فهذا فيه اختلاف الناس. مثلا حديث الكلب، حديث الكلب نجاسة الكلب، الإمام مالك رحمه الله تعالى والبخاري يريان أن الكلب ليس بنجس، لأن ابن عمر الله يقول أنه كان يرى الكلاب تذهب وتأتي إلى المسجد والناس لا يبالون بهذا. ولكن أبو حنيفة والشافعي يريان أن الكلب نجس، فهذا ما اختلف الناس فيه، فهذا اختلاف قديم جدا، هذا ليس اختلافا جديدا. فمن الناس من أراد أن يأخذ بهذا يأخذ بهذا، لا نشدد في هذا. الفراهي يميل إلى مذهب مالك وأبي حنيفة، فأبو حنيفة ومالك هم يحذران في أمر خبر الواحد حذرا شديدا، فالفراهي في الحقيقة متبع لمذهب أبي حنيفة مالك في هذا. أما الشافعي رحمه الله فتوسع في هذا توسعا جدا، ثم جاء المحدثون وتوسعوا أكثر من هذا مذهب آخر. نحن لا نريد أن نفرق بين المسلمين، نقول هذا مذهب وهذا مذهب، كل واحد في ساعة. وهذا في الحقيقة هذه الاختلافات الجزئية مهمة، يعني ليست مهمة كثيرة، يعني الاختلاف منذ البداية. المسلمون في ساعة في هذا. نحن حينما نصلي 4 ركعات من الصلاة، والصلاة كان يصلي النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم، في 4 ركعات هناك 300 اختلاف. فإذا نحن يعني قبلنا الاختلاف في الصلاة فلماذا لا نقبل في الاختلاف؟ شروط المشكلة. إذا كان هذا يرى الكلام نجسا فهذا مذهبه، وهذا يرى أنه ليس بنجس، هذا مذهبه. نحن في ساعة في هذا. جزاكم الله خير، أحسن الجزاء يا أستاذ. أنا قد استفدت منكم كثيرا، وإن شاء الله بعد الأيام أنا أريد أن أخذ منك الوقت كثمين مرة أخرى للأسئلة لبقية الأسئلة إن شاء الله.